Algériens, مرحبا بكم في la chaîne تاعنا Ma Sage-Femme Algérienne في هاد la nouvelle vidéo. Cette vidéo qui est spéciale pour les étudiantes sages-femmes et les nouvelles sages-femmes اللي رايحين يبداو يخدموا bientôt. Voilà. Donc cette vidéo راني فرحانة بزاف كي راني رايحة نديرها. علاش؟ Parce que déjà كاين بزاف اللي يحبوني نديروها. شحال من خطره يقولوا لي امل ديري فيديو اللي تهضري لنا فيها على الصفات لازم يكونوا عند la sage-femme، كيفاش نقدر نكون une bonne sage-femme، une sage-femme compétente. Donc vraiment تشوقت باش ندير هاد la vidéo. En vrai انا ما عنديش بزاف l'expérience هكذا. انا دوكا راني عندي 3 ans et demi de travail، عندي 3 سنين ونص برك، mais في les 3 ans et demi هادوما تعلمت بزاف حاجات، تبدلوا فيا بزاف حاجات، نحيت من راسي بزاف حاجات، زدت تحليت بحاجات اكثر واكثر. Voilà. En plus انايا انسانه à jour، يعني الحاجة اللي تحط جديدة تلقاوني راني معاها. Je fais tout le temps de recherche, etc. Je suis proche les femmes enceintes, surtout sur Instagram, vraiment proche les femmes, genre tout le temps, tous les jours نهضر مع des femmes enceintes, etc. Donc هاد الحاجات كاع يتيك زادوا من الصفات اللي فيا انايا هكذا. حاجة واحدة اخرى اللي خلاتني ندير ثاني هاد la vidéo، c'est que انا كي personnellement كي بديت نخدم، j'aurais aimé نلقى une vidéo اللي تهضر لي فيها على la bonne sage-femme، كيفاش تكون كاينه، كيفاش تكوني une sage-femme compétente، une femme اللي تكون عندك une bonne réputation هكذا. Donc وين ما تروحي تلقاي باللي الصورة تاعك والاسم تاعك، اسمك يعني toujours نقي. Comme Ma Sage-Femme Algérienne راهي رايحة دير لكم هذا فيديو ان شاء الله vraiment نفيدكم منها. Donc ما نطولوش بزاف ونبداو directement في هذا la vidéo. Donc pour moi الحاجة الاولى اللي لازم تكون من الصفات تاع la bonne sage-femme، c'est la conscience. يعني بلا والو، اذا décidé تي باش ديري sage-femme comme métier لازم يكون عندك الضمير هكذا. علاش؟ Parce que déjà رانا في ال domaine médical، la santé، معناتها رانا رايحين نقابلوا الرواح تاع الناس. Voilà. Et en plus حنا رانا نقابلوا زوج رواح، عندنا الروح تاع la maman والروح تاع le bébé. صدقوني، après 9 mois de grossesse، 9 mois تاع التعب، 9 mois تاع الاشتياق، 9 mois تاع الحسره، 9 mois تاع الانتظار هكذا، la maman ماذا بها تشوف le bébé تاعها sain et en bonne santé. Donc لازم نخلو toujours الضمير تاعنا حي باش نلحقوا لهذيك اللحظة. Voilà. لازم toujours تكون عندنا la conscience، لازم toujours نخمو باللي هاد الخدمة هادية انا رايحين نتحاسبوا عليها قدام ربي سبحانه وتعالى. الحاجة الاولى لازم jamais ما تنساو هاد الحاجة بلي الخدمة هذه رايحين نتحاسبوا عليها قدام ربي سبحانه. وحاجه واحدة اخرى، bien sûr que رايحين نكونوا سبه اللي تخلي الابتسامة ترسم على وجه la maman، وجه le papa، وجه la famille، et cetera. Donc la conscience حاجة très très importante. انا واش نقول لهم؟ نخاف من المخدة. واش معناتها؟ نخاف كي نجي للدار نرقد، لازم نكون مهنية كي نرقد، نرقد à l'aise، على بالي بلي خليت مورايا كلش bien، على بالي بلي ما غلطت حتى وحده، على بالي بلي ما قص حتى وحده، على بالي بلي خدمت خدمتي بالطبع خدمتها très bien. Voilà. Donc هذه هي الحاجة الاولى اللي قلنا عليها. الحاجة ال deuxième، c'est la confiance en soi. لازم تكون عندك ثقة في نفسك. اذا انت ما كانش عندك confiance في روحك، كيفاش تحبي تكون la femme، la parturiente اللي راهي مقابلتك دير فيك confiance هكذا؟ لازم تعرفي واش راكي ديري، لازم تكوني sûre من روحك. Bien sûr حاجة ما نعرفوهاش نقولوا ما نعرفوهاش هكذا باش نتفاهموا. كاينه حاجة واحدة اخرى pour moi qui est très importante، c'est la relation بينك انتيا وبين la femme، la parturiente، la femme enceinte. لازم تكون كاينه une bonne relation. كي نقول لك une bonne relation، كيفاش؟ الضحكة jamais قتلت بنادم. انا jamais سمعت بلي واحد تبسم في وجه واحد ومات parce que عجل كي تبسم عليه. Donc voilà، toujours خلي هذيك الابتسامة في وجهها. Donc des fois pour باش نحو le stress la femme هذيك نكسرو نضحكو. انا par exemple في le service يقولوا لي بلي انا شوية برك parce que نقصر نضحك، نقصرو شوية، نسيو نحو على خاطر la femme. Normal normal، ابتسامة ضحكه normal، ما فيها والو. Après واش عندنا؟ عندنا les connaissances théoriques et pratiques. واش معناتها؟ معناتها لازم تكوني تعرفي la théorie تاعك très bien، ولازم تكوني bien sûr تعرفي la pratique. ما بيد انتي وليتي une sage-femme، ما بيد انتي وليتي une sage-femme، لازم تكوني تعرفي يعني les bases تاوعك، تعرفي يعني. كاين حاجات لازم عليك تعرفيهم، ماشي الحاجات ال simples كاع يديك par exemple زعما ما تعرفيهمش ولا تروحي تخمي فيهم هذيك الدقيقه، ولا لازم تروحي تشوفي في جوجل et cetera. donc هادو ما كاع يديك نقولوا les années d'études اللي قريتيهم لازم تكوني à jour. لازم شوفوا لازم القراية هذيك تاخذوها au sérieux. قرايتنا ما راهيش كيما القرايات الاخرين، c'est juste كيما ال médecine voilà. donc لازم قرايتك تقرايها très bien باش تقدري تبراتيكي après. donc la théorie je l'applique directement في la pratique. ما نحاول زعما parce que هذيك la méthode انا parce que هذيك la méthode تجيني انا سهلة donc نديرها، alors que la théorie ما تقولش هكذاك. je suis purement théorique هكذا باش نكون à l'aise، vraiment à l'aise، راني خدمت كيما la théorie. voilà. عندنا حاجة واحدة اخرى تاني، c'est le comportement. le comportement تاع la sage-femme c'est très important، parce que الحاجة الاولى اللي راهي رايحة تشوفها la parturiente كي تقابلك c'est الهيئة تاعك. كي نقول لك comportement pardon، معناتها نبداو من la tenue تاعك، la tenue de bloc كوني propre، essayez le maximum تكوني propre. ماشي نقول لك شري des tenues تاع 5000 دينار، انا وحده ما نشريهاش une tenue تاع 5000 دينار، يعني باش نقولوا الصح نقول لك شري tenue تاع 5000 دينار ولا maquillée وشبحي، non، c'est juste تكوني propre هكا. parce que par exemple تجيك une primipare le premier bébé تاعها تجيك وتقابليها انت ب une tenue pleine de sang وسخة كاع يديك et cetera. donc déjà هي déjà la primipare معروفة بلي تكون toujours stressée، ما على بالهاش واش راهو رايح يصير، تزيدي تقابليها انت هكذاك. donc vous imaginez بلي le stress تاعها رايح يولي fois deux. ما كاين خاسرة والو، essayez تبدلي les tenues تاعك، l'essentiel تكوني propre هكذا. تعرفي كيفاش تهضري، parce que الهضرة تاني داخله في le comportement، le sourire تاني هضرنا عليه تاني من قبل، جو هادو الحاجات كاع داخلين في le comportement تاع la femme هكذا. حاجة واحدة اخرى c'est l'organisation، لازم تكوني organisée. زعما par exemple على بالك très bien شنو هي خدمتك، عندك déclenchement ولا كاش حاجة لازم تكوني organisée فيه. على بالك ال dossier تاعك يتعمر à temps، les touchers تاعك ينداروا à temps، les BCF تاعك jamais تنسايهم، تسمعيهم toujours، les ERCF اللي لازم ينداروا. عندك ال matériel تاعك نتيا. وانا شحال ما اختارت لكم على هذه soit sur انستغرام soit هنايا، بلي لازم toujours يكون عندك le matériel تاعك نتيا، عندك les stylos تاعك، عندك le stéthoscope obstétrical تاعك، le matériau تاعك، يعني le matériel تاعك انت راهو عندك. ماشي كي تكوني face à la malade باش تيكزامينيها ولا كاش حاجة تبداي تحوسي على هاد الحاجة منا ولا هاد الحاجة منا ولا هاد الحاجة منا. voilà donc l'organisation est très très importante. voilà دوكا un petit point هكذا pour les étudiants sage-femme، c'est par rapport la période des stages تاعهم. شوفوا pour les étudiants sage-femme ديروا في بالكم بلي درت لكم plein de vidéos، soit هنايا sur يوتيوب soit sur انستغرام هكذا. كاينه حاجة اللي نشوفها بزاف عند les étudiants sage-femme، تقول لك ماشي خدمتي هكذا. شوفي autant que étudiante عندك 5 ans، ديري في بالك بلي c'est bien تتعلمي كلش هكذا، c'est bien تتعلمي كلش. كي نقول لك تعلمي كلش واش معناتها؟ معناتها ما تبديش تقولي بلي هذه ماشي خدمتي هذه ماشي خدمتي، non. لقيتي une femme زعما راهم رايحين يبيكيوها، voilà يديروا لها la voie normal، ما كاين خسره والو. مانيش نقول لك زعما كي تولي sage-femme تولي ديري هذيك الحاجة، non، mais c'est bien تتعلمي هاد الحاجات déjà كي رايحة تلقايهم ليك نتيا، زعما par exemple في la famille تاعك ولا كاش حاجة غدوه نغدوه كي رايحة تلقايهم ليك نتيا. ومن جهة واحدة اخرى ما تقدريش تعرفي وين كي رايحة تخدمي، peut-être كي رايحة تخدمي في maternité rurale اللي ما عندكش infirmière، تكوني انت و la femme، t'es obligée باش تبيكي la femme، فهمتي؟ donc عندكم هذوك les 5 ans d'études تاعكم، essayez كيفاش تبروفيتيو منهم، تتعلموا منهم le maximum le maximum، parce que يجي نهار من راكم رايحين تيتيليزيو هذوك الحاجات اللي تعلمتوهم déjà من قبل. mais c'est bien هاد الحاجات كاع اللي قريناهم، قرينا l'habillage du bébé، قرينا les soins généraux، قرينا بزاف حاجات. donc j'applique في les 5 ans تاعي هكذا. غدوه من غدوه je suis certaine لازم ما تخافوش، parce que jamais ما راكي رايحة تكوني وحدك. voilà لازم ما تقولوش non. زعما par exemple زعما هديه زعما هذا وين درتي قريتو l'accouchement et cetera، تكوني avec la sage-femme تقولي كي حابة ديري l'accouchement، ما تقوليش non نخاف، ما راكيش وحدك، راهي معاك la sage-femme، ديري l'accouchement، راكي رايحة تعلمي في كلش، راهو كاين في كلش كاين la première fois هكذا. mais surtout نزيد نقول ونزيد نعاود، jamais ما تكوني وحدك هكذا، لازم toujours تكون معاك une sage-femme، لازم تمدلك les bonnes manières de travailler، les bonnes méthodes de travail et cetera. donc voilà en tout normalement هذا ما كان سييت نتوشي les points اللي نشوفهم انا vraiment mais vraiment essentiels. ان شاء الله نكون قدرت نفيدكم شوية من هاد la vidéo هذه هكذا باش نلحق un message، pourquoi pas نلحق un message. Voilà، donc تهلاو في روحتيكم. ما تنساوش تبارطاجيو la vidéo هذه مع كاع les élèves sages-femmes، مع كاع اللي راهم رايحين يبداو يخدموا. C'est bizarre هاد الخطرة كي درتها les sages-femmes زعما، mais les femmes enceintes نتوما تاني تقدروا تشوفوا هاد la vidéo، يعني ما نقولش لا لا، ديروا لي j'aime تاني و commentaire. Voilà، donc هذه هي، لحقنا la fin تاع la vidéo. تهلاو في روحتيكم، à la prochaine vidéo ان شاء الله. Je vais essayer de vous faire plus de vidéos pour les étudiantes sages-femmes et les futures sages-femmes. Prochaine vidéo ان شاء الله، bye.